بعض السياسيين اقول بوفاة الملك غازي. اي احسنت. احتفلوا الناس، انتهى عصر الملوك الانتهازي. ربك قال مهلا لا تفرحون، سبحانه يعجبك من يجازي. احسنت. ما خلاها هيك، الحمد لله قام يروح غازي ويجي غازي. الله. من هاي الوصايا شوكت ارتاح، على من ارتكز ضاع ارتكازي. بيا تقابلا سووني نصين، رمح امريكا والسيف الحجازي. الله الله، جميل، احسنت. بوفاة الملك غازي احتفلوا الناس، انتهى عصر الملوك الانتهازي. ربك قال مهلا لا تفرحون، سبحانه يعجبك من يجازي. ما خلاها هيك، الحمد لله قام يروح غازي غازي ويجي غازي. غزاة. إيه فعلا. من هاي الوصايا شوكت ارتاح، على من ارتكز ضاع ارتكازي. بيا تقابلا سووني نصين، رمح امريكا والسيف الحجازي. الله، تسلم. انتخبنا وانت من ربعك اختاريت، وانا اختاريت واحد من طرازي. الله. متخمرين بالمنطقة الخضراء لحد ما صار ظلهم تركوازي. الله. يمثلون الشعب والله انت بطران، على نيتك مع كل اعتزازي. فصل تشريع، لا مو فصل تشريع، فصل تشريب وانواع القوازي. وياهل قال ما عندهم شهادات، شو تعبيرهم كلش مجازي. الله. ماجستير بالقاء الخطابات، دكتوراه بتقديم التعازي. امس صار انفجار وماتوا هواي. الله. لطم وجه الرصيف وصاح يازي. سدوها الطرق واستنفر الجيش وبدا يحلل يوازي ولا يوازي. ترى الماتوا لاهلهم ما يرجعون، المن بعد اجراء احترازي. اسافر وين رفضتني المطارات، قسم قالوا ارهاب وقسم نازي. على اوراق لقوا اثار بارود عدل واشتموا الموت بجواز. الله، جميل. الله. اسافر وين رفضتني المطارات، قسم قالوا ارهابي وقسم نازي. على اوراق لقوا اثار بارود عدل واشتموا الموت بجوازي. الله. حصت من الوطن بس نشرة اخبار، نفط انباع واستثمروا غازي. اجي للبيت القى الماي مقطوع، اسالك حمرة لو خضرة المخازي. الله. اخبار النفط ما تروى عطشان، حفروا للشعب بير ارتوازي.